السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة أبو ريماس. نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير. أنا الحمد لله راني في نعمة. جمعة مباركة يا ربي علينا وعليكم. هذه أول جمعة من شهر الفاضل اللي رحنا فيه. الحاجة الأولى اللي بديت بها أختي اليوم عملت nettoyage. راكو عارفين المرأة الخدامة عندها غير ال week-end اللي تقضي فيه دارها حل أضيان. هذا هو، عملت سيقت كيما اللي راكم تشوفوا، قعدت عملت الاشيدور الحمد لله. هما المطلوع اللي كنت البارح قلت لكم نعطيك la recette تاعو. دفيت زوج كيسان ما، انا عبرت بهذا الكاس، انا نوري لكم هذا، معليش اي كاس يكون عندك ماشي شرط. وهنا عملت معلقه كبيرة خمارة تاع الخبز ومعلقة كبيرة تاع السكر، بصح ماشي كبار كامل كامل، لا ديك المعلقة تكون ممسوحة. هاني دفيت هذاك الماء. خلطوا هذيك الخماره مع السكر وبقاو تزيدوا في الفارينه تدريجيا. البنات السر تاع هذا الخبز تاع الكوشة باش ينجح لكم الا يكون جاري، ما تعملوهش قاصح بزاف. كي تعملوا الفارينه تاعكم ما تنساوش الملح باش ما يجيناش مسوس. هو هذا البنات، خليوه هكذا معلك، ما تكثرولهش الفارينه، ما يجيش ابط راسه غاية، باش هكذا يجينا شباب. ها هو غير هكذا تدي الكور غير في بلاصته هكذا، même pas زوج دقايق، غير زوج دقايق بليك شو كيش يجي، ما يجيش ابط راسه لكم. ويا السلام عليكم. هكذا تغطيوه وتخليوه يخمر على الاقل حس ساعة. وهنا كما اللي راكم تشوفوا راني ماشية نعمل ثوم مرقه بالخمس وبالكفته. هنا راني قطعت هذيك البصله غير دقه، وعملت هاد الحبة تاع الطوماطيش هذه ما ربيتهاش خاطر عندي congelée، عملتها هكذا صحيحه معليش. الحاجة اللي متواجدة. وهذاك القرفه تاع العود هذه ضرورية لازم نحمر تاعنا. وهاد الجداد تاعنا راه يتقلى خاطره، راكو عارفين شحال ما نقليو المحمر تاعنا يجينا شباب وبنين ان شاء الله. وهنا راني عامله الماء يسخن هكذا باش نقدر الماء السخون طيابنا يجي بنين. واش نعمل في هاد المحمر في هاد المتوم؟ نعمل سكنجبير، حبه كحلة، كركم، زعفران، فلفله حمراء ولا فلفل عكري حلو، والملح. هذا ما كان. وما ننساوش كي نقليه غاية نعمل له حبات تاع الحمص ونغلق عليه normal حتى يطيب لي جداد. بالنسبة للاخت نور سلمى اللي نحييها ونقولها صحة رمضانك تصومي بالصحة، كانت قالت لي على la recette تاع البرقوق اللي عملته البارح. c'est vrai سمحوا لي ما عملتش المقادير تاعه، راكو عارفين النهار الاول والله الا دخت كنت متمنيه نعطيكم la recette تاعه. هنا عملت شوية ما سخون باش هذيك البصله تاعي ما تتحرقليش. voilà واحد الريحة يا البنات، الله الله. قلت لك البرقوق تاعي تاع البارح عملت له معلقه كبيرة زيت، معلقه صغيرة ولا كبيرة زبدة، وعملت اللحم، قرفه عود وزعفران وشوية سكنجبير. هذا ما كان. هذه بالنسبة للخطوة الاولى. والحمص bien sûr انا نحب الزبيب بالحمص. وغلقت ال cocotte normal حتى طاب لي هذاك الحمص تاعي. حليت والزبيب والبرقوق تكوني كبيتي عليهم شوية ما سخون، يطلقوا فيه، ومن جهة ينخسلوا من جهة مليح لهم الماء سخون. تحبي تزيدي لهم شوية مازهر، سكر، قرفه. هذاك الشيء يبقى اختياري، انا ما عملت لهم والو، انا كنت عملتهم غير في الماء السخون. هذا ما كان. كي طابلي هذاك الحمص واللحم تاعي صفيتهم غاية ورميتهم في الكوكوط مع هذاك، رميت بلا الزبيب شوية يقبط الطياب على البرقوق لا 5 5 يوجد. رميت بلا الزبيب وعملت 4 معالق كبار تاع سكر، هذه 4 معالق كبار تاع سكر وغلقت même pas 10 minutes. عاود رميت البرقوق وخليته غير غلا معاهم في التالي مع هذاك السكر، جا حلو جا عائد، راكم شفتوه جا يغوي ما شاء الله. هذه هي، هذه بالنسبة للحلو تاع البارح. voilà ها هي عملت الحراش تاعي. بالنسبة للحلو نسيت باش نقول لكم غير راس معلقه تاع ملح ما تنساوش. هذه هي. وهنا الماء تاعي ها هو غلا، نصبه على دون المخمر. نمرق، ما نكثرش المرقه بزاف باش تجيني عاقده. هكذا نخليها طيب في خاطرها. c'est bon هذا هو. وهنا هذاك الخبز تاعي نمشي نشوف هذاك العجين، شوف والله الله خمر غاية. هذه même pas ساعة même pas. الا عندك السميد الدق عملي له سميد دق ولا moyen. انا هنا كان عندي غير سميد moyen سمسلته فيه. sinon الا عندك الدق من الاحسن يجيك شباب ويجي، احنا نحبو موالفين السميد هكذا شو كيبوق يجيك. صدقوني البنات هاد la recette ناجحة وما تعيش وما تقبطش اليد، 5 5 ساهله ماهله. هذاك غير le temps اللي مشيت عملت البطاطا طيب باش نعمل المعقود، صبته ça y est déjà خمر لي الخمرة الاولى، خاطر هنا كي نقرصه في السميد ونعمله في الصينية نعاود نخليه يخمر المرة الثانية هكذا باش ضربه واحدة نعمله يطيب في ال four. والسر الثاني تاع النجاح تاعه كي تعمليه في ال four ما تقديلهش لتحت، عملية بلا يطيب لك من الفوق حتى يطيب ويحمر من الفوق، عادة قدي من التحت طفي الفوق وخليه عاود غير من التحت يحمر لك. هذه هي l'astuce الثانية تاع هذا الخبز تاعنا، يجيك هشيش ويجي خفيف والله ما يشبعوه. انا راني كل يوم نعجن هاد زوج خبيزات ولا يجيو 3 صغار يأدونا على حسابنا، نيفيتيو البنات الضياعه، خاصة حنا في هاد الشهر الفاضل والله الا الخبز يرتمى للاسف رحنا نلاحظوا فيه قلبك يوجعك عليه. شريو غير على حسابكم ولا تعجنوا عجنوا غير على حسابكم هكذا باش نقضيو على هذيك الضياعه وهذيك وللاسف كاين بزاف اللي يرميوه عادة حاشاكم في la poubelle. لا والله لا حرام، حطوه غير في الطريق يلموه هذوك اللي يربيو المواشي ولا الدجاج ولا، وما ترميوهش في la poubelle. ها هي كما اللي راكم تشوفوا قرصته هنا البنات، قرصوه غاية ما تخافوش منه، ما تخليوهش عاد خشين، قرصوه كامل خاطر كي يخمر يعاود يطلع، وعاود كي تتحيه في ال four يكون سخون يزيد يطلع لك. البنات ها هي دي طابلتي تاع اليوم الثاني تاع سيدنا رمضان. سمحوا لي البنات ما صورت لكمش كلشي بالتفصيل، الله غالب. شوفوا الخبز، شو الخبز تاعنا جا الشباب هشيش كيما تاع البارح. صدقوني البنات جربوا الوصفة ناجحة 100%، هذه على ضمانتي. المعقود عملت هذيك الشرموله الفوقانيه تاع الفارينه والحراج، ما فوتهش في la chapelure كيما موالفه، عملت له الفارينه شوية ما نص معلقه خميره الحلويات تجي جارية، وفوت فيها هذيك المعقود وقليتها. شو جات شابه الشوربة تاعي. هاد الفلفل جابته لي ختنتي، الله يخلف عليها، اليوم تفطر معانا لالا ريماس. راه عيانه. ها هو المتوم نتاعي وجد، قليت البطاطا ودورتها عليه، les salades، البوراك، les barquettes salées bien sûr. هذه هي، يا ربي يتقبل منا وينعاد علينا بالصحة والهنا. هذه هي، حبيت نوري لكم، نعطيكم افكار، راني عارفه راها تتلف. نوضو الصباح والله لا تالفتنا واش نعملو. مهم نتمنى الفيديو يكون خفيف على قلوبكم ويكون عجبكم. نقول لكم صحة سحوركم، وما تنساوش j'aime، abonner، سلام.